السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى يا ربي تكون الامور ديالكم على خير وبخير. في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله اللي غنشارك معكم جيتكم بواحد الوصفه رائعه وفعاله. هذه الوصفه كتصلح للسعله، يعني كتصلح للصغار وكتصلح للكبار، يعني وصفه مجربه. انا بنفسي جربتها لوليداتي، جربتها حتى البنيه الصغيره تنعطيها ليها. السعله، انا ملي تتشدني السعله كنبغي نموت. يعني راكم مجربين السعله صعيبه ماشي سهله، بالكبار ماشي عاده تكونوا الصغار حتى دغيا كيكونوا على سبه. انا كنت كندير الفانطولين مع عندي لالرجي، كنبغي نموت، كتقتلني السعله، وكنت كندير الفانطولين عاد باش كنتنفس شويه. ومنين جربت الحمد لله هذه الوصفه اللي كانت عطاتها لي واحد السيده اللي هي سيده مرا كبيره الله يطول ليها في العمر، اللي كانت كتجربها، اللي كانت كديرها لوليداتها ولعائلتها. كنت مشيت عندها وعطاتني هاد الوصفه ودرتها. يعني وصفه ناجحه و100% ناجحه، وتنديرها لوليداتي كما قلت لكم ودرتها انايا. ودابا ديما فاش كتشدني السعله انا لوليداتي كنديرها ليهم. وكنتمنى تجربوها، وغادي ان شاء الله باش منين تجربوها غادي تردوا عليا وغتخليوها ليا في التعليق. يعني الكبار والصغار ديروها، ماشي غير الكبار. وغادي ندوزو باش نوريكم الطريقه كيفاش غادي نصايب هاد الخلطه ولا هاد الوجبه ديال السعله. كنحتاج هنايا عندي كاين سكينجبير، كنحتاج هنايا فص ديال الثومه ولا ضرس ديال الثومه. الثومه راس ديال الثومه الاحسن تكون الثومه الحمراء. حيدت لي هذاك اللي كيكون في قلبها خضر وحكيتها. هنايا كنحتاج النافع، الا كان نافع بلدي مزيان ولا النافع البستاني اللي كيكون خضر وكبير، مسخنته وطحنته تيكون كيولي بودر بحال هكا، يعني تيولي غبره تيطحن مزيان. كنحتاج هنايا القرفه كما كتعرفوا فيها يعني منافع مفيده بزاف. تنحتاج هنايا زيت العود، يعني زيت الزيتون، والعسل. الا كان عندكم العسل الحر من الاحسن تكون مزيانه، ولا عسل الزعتر. انا عندي هنايا عسل الشفاء حتى هي مزيانه. هذا العسل ديما تناخذها، موجوده في مرجان ولا في المحلات التجاريه الكبار. يعني في مرجان تدير تقريبا شي 100 درهم. يعني زوينه هذا العسل، الماكله ودواء. وإلا كانت عندكم العسل الحر حتى هي مزيانه. ناخذ اناء بحال هكا ولا زلافه اللي غادي ندير فيها الخليط. غادي نبدا بسم الله. غادي ناخذ معلقه كبيره ديال القرفه. هاد الوصفه راه تقدر دوز لكم تبقى يعني تصبر حتى لشهر ولا شهر ونص حتى شهرين، يعني ما غاديش يخسر. كما كتشوفوا هي معلقه ديال القرفه مع مرش، معلقه ديال النافع البستاني ولا النافع بلدي حتى هي مع مرش. بغيتو تدوبلو المقادير يمكن لكم تدوبلوها، يعني هادشي اللي كندير تعاودوه. غنزيد كما شفتوا درت معلقه مع مرش النافع، معلقه مع مرش القرفه. هنايا غادي نزيد معلقه مع مرش ديال السكينجبير كما كتشوفوا، يعني معلقه مع مرش درت. هنايا غادي ناخذ داك الضريس ديال الثومه، يعني الضريس كافي. ملي كيتخلطوا هاد المقادير كلها ما كتبقاش داك الريحه ديال الثومه باقي كتعطي، يعني كتحيد داك الريحه. غادي ناخذ زيت العود ولا زيت الزيتون، حتى هي غادي ندير 2 معالق كبار. المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، هنا غادي ندير 3 د المعالق ديال العسل. كما قلت لكم الا كانت عندكم العسل الحر من الاحسن مزيان. نشوف 3 د المعالق ديال العسل. ملي كتخلط داك المقادير كلها مع النافع داكشي ما كتبقاش داك الريحه ديال الثومه كما كتشوفوا. هاد العسل زوينه ديما تناخذها. المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه،
كما قلت لكم الا بغيتو تضعفوا الكميه يمكن لكم ديروا الدوبل. هاد الوصفه مجربه، تخلطوا مزيان كما كتشوفوا. بالنسبه للوليدات الصغار تعطيوهم معلقه صغيره، المعلقه باش تنخلطوا القهوه. يعني هاد المعلقه هذه ما تكونش عامره، ندير غير النص ديالها. وبالنسبه لنا حنا الكبار يمكن لكم تاخذوا معلقه من بعد الفطور، ومعلقه معلقه على الريق منين تفيقوا، ومعلقه منين تبغيو تنعسوا. يعني هاد الوصفه كما قلت لكم غير جربوها وردوا عليا. كتحيد يعني السعله ما كتكملش 24 ساعه، كتبدا السعله كتنقص. انا بصراحه نفعتني الحمد لله. منين بديت كندير هاد الوصفه هادي ما بقيتش كندير كاع الفونطولين. يعني غير ديرها واحد 3 ايام ولا 4 ايام وغادي تشوفوا يعني فاعله. هادشي واحد الريحه فيها بصراحه زوينه منين تخلط داك النافع مع القرفه، مع داك الريحه ديال السكينجبر ديال الثومه ما بقاتش عاطيه. حتى هاد العسل فيه واحد المذاق بصراحه زوين. صافي كتخلط مزيان. انا مجربه هاد الوصفه ومعاوده وبغيت نشاركها مع المشاهدين ديالي، الوليدات الصغار اللي كتشد فيهم السعله. صافي تخلطات مزيان. صافي من بعد ما كملتها بالتخلاط كما كتشوفوا، يعني كما قلت لكم تخلطوا مزيان. لكن يمكن لكم ديروا فرشيطه تبقى تضربوها بحال هكا، تبقى تخلطوا فيها شي تقريبا شي 5 ديال الدقائق. تتخلط مزيان باش داك العسل تدخل فيها داك السكينجبير والقرفه والثومه والنافع. كما كتشوفوا زويته، ما كتبقاش داك الزيت من الفوق، كتكونش خفيفه ما كتكونش قاصحه. شوفوا يعني باش في الماكله كتجي سهله. غير هي منين تكونوا تاكلوها قبل الريق مثلا قبل الفطور بشي 4 ساعه وما تشربوش الماء، تدوز واحد 10 دقائق بحال هكاك باش ما تشربوش عليها الماء وعاد باش تفطروا. وبحال الكبار بحال الصغار حتى الوليدات الصغار ملي تعطيوها ليهم ما تعطوهمش الماء، ولا ملي تبغيو تنعسوا حتى تعشاو تساليو تبغيو تدخلوا لفراشكم عاد باش تاخذوا معلقه، يعني معلقه كبيره بحال هكا مزيانه، معلقه كبيره في بعد العشاء ومعلقه في الصباح على الريق. دوموها غير مده 3 ايام كتعطي النتيجه يعني 100%. صافي من بعد ما خلطت بحال هكا كما كتشوفوا كتاخذوا واحد قرعه ديال الدجاج. كتصدق شي قرعه تكون كتشد مزيان تكون معقمه. بعد ما تغسلوا القرعه تغسلوها بالماء طايب صافي، وتديروها حتى كتنشف مزيان، حتى كتنشف يعني بلا ما مسحتها، غير اني غسلتها درت ليها الماء طايب وبقات هكا درتها في الشبكه تنشفات. شي قرعه اللي كتسد مزيان يعني بلا ما تحتاج الثلاجه بلا والو. صافي وغادي ناخذ قرعه كما كتشوفوا، غادي نفرغوا فيها هذا الخليط بلا الثلاجه بلا والو. يعني هاد الكميه انا اللي درت يعني غادي ندوز فيها، يلا ندوز ليا يومين ولا 3 ايام. انا بغيت نشاركها معكم، يمكن لكم تضاعفوا الكميه ويمكن لكم منين تكملوها تعاودوا تزيدوا واحده اخرى. انا غادي نهبط هادشي كله ولا ما نضيع منه حتى شي حاجه. يعني بصراحه هاد الوصفه انا نفعتني اكثر من السيرو، والله العظيم نفعتني اكثر من السيرو. والحمد لله فهاد الساعه ما بقيتش كندير الفونطولين، يعني منين درتها ما بقيتش كندير الفونطولين. شحال هادي وانا تنقول غادي نجربها معاكم. هاد البرد بصراحه كاع ما تخنقت ما والو، مولفه دائما تنتخنق تنمشي ندير الاكسجين. الفونطولين تنبغي نخرج ما تنحيدوش من صاكي. ومنين جربت هاد الوصفه دابا تقريبا شي 3 شهور باش جربتها، بصراحه نفعتني بزاف والله الا نفعتني. وكنشكر السيده اللي عطاتني هاد الوصفه والله يحفظ ليها وليداتها حتى هي، ويحفظ لكم حتى نتوما وليداتكم. وعجبكم الفيديو المهم ما تنساونيش من لي لايك، وما تنساوش تشجعوا اختكم كثار وكثار، وتخليوا لي التعليق ان شاء الله منين تجربوا الوصفه. تقولوا لي كي جاتكم تخليوها لي في التعليق. وشكرا لكم. هذا غير فيديو قصير وبغيت نشاركه مع الحباب والصحاب، وان شاء الله نتلاقاو فيديو جديد.